فيكم باخطر كرنفال بالشرق الاوسط. اليوم جبت اسطبل وحولته لكرنفال، وجايب اخطر العاب وتحديات، اللي بيخسر حيحس بألم واللي بيربح حيكسب فلوس. واول تحدي معنا اياه لليوم هو الثور القاتل. هيدا الثور ما بيرضى اي شخص يطلع عليه، وبيعمل المستحيل ليوقع اي شخص بيقعد على ظهره. فاللي رح يصير هلا هو انه انا رح اطلع واركب على الثور لاطول وقت ممكن، واي شخص منكم بيكسر رقمي بيكسب $500 كاش. توعى توعى يا man. اي شخص منكم بيكسر الرقم تبعي له مني $500. يلا ليلى. هتقولي سلم؟ بعد ما اشتغلت سوريرو. Good luck bro. راحة. كليتي. Okay، مبدئيا hard luck للجميع، ما حدا كسر الرقم تبعي، بس ما تزعلوا لانه كلكم رح تعوضوا بالتحديات اللي جاية. جبت على الكرنفال لعبه اسمها عقارب الساعة المدمرة. هو في ايه؟ عقارب الساعة المدمرة بدأت تدور وانتم بس هيني هيدي يعني المفروض نضلنا نضل ننط وننزل ونطلع. اكيد صحيح، مش لازم توقعوا، انما انتم عم تجربوا تلبسوا pants. الشباب ضد بعضهم والبنات ضد بعضهم. رح اعطيكم pants، اول واحد منكم بيلبس ال pant بيناتكم رح يكسب $200. جاهزين؟ جاهز. ليلى يلا يلا يا خالد، يلا يا عمر، يلا اللي بيلبس ال pant قبل الثاني $200. إذا عم تتسلوا معنا ما تنسوا هلا تعملوا like على الفيديو، هذا الشيء بيريحني نفسيا. على فكرة انا اللي كسبت. انا اللي Okay، النتيجة بس بس ما بنطلون كبير اصلا. بس النتيجة كثير متقاربة، فبدي منكم كلكم بال comments تساعدونا وتقولوا لنا مين اللي كسب قبل. اكيد انا اللي كسبت ال $200. اكتبوا لنا بال comments لاعرف لمين بدي كسب ال $200. Okay بقالي 3 سنين حاسب كده حاسب كده. عم حب اشارككم واتحداكم بكل فيديو، والتحدي لهيدا الاسبوع هو اذا اشتركتوا بالقناة رح اختار اسم مشترك بالقناة انا بهيدا الاسبوع وكسبه $500. شو عم تعملوا شباب؟ نلعب. Okay، out of 5، 5 shots لك، 5 shots لك، اللي بيلحق اكثر بيكسب قد ايه معنا؟ $100. يلا يلا واحد واحد. يلا واحد. يلا يلا 2 لعمر بس. اوه 2 3 لعمر. 3 لعمر ازاي يعني؟ Okay يلا يلا يلا. اذا بتحطها بتكسب. يلا عمر عادل عادل عمر، مو عادل، وحده بوحده، اللي بيحطها بيكسب. كسبت الفيديو اللي فات. بهيدي الاثناء عمر رجع عيد على التوريرو. عمر هيدي 100 دولار بايدك، التوريرو شغال، انت عم بتعد فلوس، الرقم اللي بتكون وصلت له قبل ما توقع عن التوريرو تاخده. شغل يا حازم. استنى يا حازم. عد يا عمر. ثانية واحدة. عد يا عمر. عد ازاي؟ مفيش ثانية يا عمر، عد. مفيش ثانية، عد يا عمر. عد يا عمر. يا عمر. هو شغله اقصى سرعة. يا حازم كنت هديك منهم 10 20 دولار بس سيبني، يعني مش اقصى سرعة. صبايا كل وحدة منكم تاخذ حلقة، قدامكم في 4 cones، بدكم تلعبوا 3 shots، اللي وينكم بتحب عدد اكثر من الثاني بثلاثة shots تبعها داخل ال cones رح تكسب هيدي ال 100 دولار. جاهزين؟ جاهزين. يلا يا صبايا. مبروك. ليلى حابة تعمل نفس التحدي رغم انه مش قادرة تطلع على التوريرو اصلا من دون ما تعد، بس ليلى مصرة انه تعمل تحدي. ليلى هيدي 100 دولار. استنى يا حازم، بلش عدة يا ليلى. ايه ايه ايه؟ انا قلت اللي تعديهم مش اللي توعيهم. كسبت 2 دولار رحت اشتريت باغة البنات. صبايا شايفين هذا الكيس؟ بده يلزق معكم بهيدي الطريقة هونيك. تمام؟ اللي بتلزق منكم كيسة تاخذ 100 دولار. يلا. يلا ليلى. مارسمالي اليوم. التحدي حاليا هو ال wrecking ball او ما ترجمته الكرة المدمرة. 4 صبايا واقفين جوا رح يتحدوا بعضهم، واخر صبية بتضلها واقفة على اجريها رح تكسب 200 دولار. جاهزين بنات؟ ال 200 دولار بتوعي، في جزمة لازم اشتريها. جاهزين يا بنات؟ جاهزين. جو. يعني انت وقعتي ما حدا ضربك، زحلقتي وحدك مع نفسك. جامد جامد جامد. الصبايا بيقعوا بلا كورة. final بين اسراء وبيرلا، اخر بنت. 200 دولار. بعد في اجر جوا، بعد في اجر جوا، يلا جو بدك توقعي. يلا يا بيرلا. جامد. يلا يا اسراء. اسراء يلا بيرلا. التزمة يا اسراء. wow اسراء، hard luck hard luck. يلا good luck بيرلا. مايسترو ما ترفع مستوى التحدي شوية. حنرفع مستوى التحدي والشباب هلا رح يلعبوا ال wrecking ball الكرة المدمرة، انما blindfolded، يعني هن ومغطين عيونهم، واخر واحد بضل واقف على اجريه رح يربح 400 دولار كاش. 3 2 1 جو. محمد محمد اهو. يا مايسترو عمر يا غشاش وقف. عمر خالد رح يوقع، خالد رح يوقع. خالد خالد مع زلمة عمر اهو. انا كنت واثق انك ممكن تكسب، بس لانك غشيت. تعلموا شغله بالحياة، ما تغشوا لانه انا اذكى منهم. انا نزلت تحت هم بيوقعوا بعض. مش هيدي ال wrecking ball. ماليش دعوه. ادري. مبروك ال 400 دولار. خالد عطشان؟ عطشان. طيب اذا شربت كبايه المي كلها قبل ما توقع عن الطور الك 100 دولار. جاهز؟ يلا بينا. يلا طور جو. اشرب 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 اشرب. رح اعتبر انك شربت نص الكبايه وراح اعطيك 50 دولار. 100 ميرنا نفس التحدي اللي اعطيته لخالد، اذا لحقت تشرب الكبايه قبل ما توقعي بتكسبي 100 دولار. جاهزة؟ جاهزة. بلش الشرب. ايه دي حركة جول. يلا اشربي يا ميرنا، اشربي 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 اشربي، اسرع اسرع. يلا يا حازم جو. كسبت في الاخر خلاص. مبروك ميرنا 100 دولار. تعرف انا عندي ضعف على الجنس اللطيف. تفضل فضيتها كلها. ورجعنا حاليا لعقارب الساعة المدمرة، وهالمرة في شخصين جوا كل واحد منهم معه طبق بيض بايده. اللي رح يصير هو انه اخر شخص منكم بيترك اكثر عدد بيضات بايده بيكسب 100 دولار. نفس التحدي رح يلعب حاليا بين البنات. عنصر الصبايا دايما طاغي عندنا بالحلقات. جاهزين؟ يلا. يلا بعد معك ايدك ثلاثة. nice. يلا يلا صبايا يلا. اسرع اسرع. ميرنا مع كل هيدي الوقعات بعدهم كل البيضات بايدها. اسراء خسرانة 3. يلا يا اسراء، يلا يا ميرنا. nice nice. خالد، خالد كسر اول بيضة. Hard luck اسراء. وبهيدي الطريقة بتكون لكن ميرنا اللي فازت معنا بال 100 دولار. كل البيضات وقعوا، وبهيدي الطريقة الفايز معنا بال 100 دولار بيكون خالد. كلنا حاليا واقفين على عقارب الساعة المدمرة. اسرع شيء بتشتغل عقارب الساعة المدمرة، شغلها بسرعة. هيدا كان الفيديو تبعنا لليوم، ان شاء الله تكونوا حبيتوه. اذا حبيتوا الفيديو اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس.